هزة قانونية أحدثتها التظاهرات العارمة المنددة بمقتل المواطن الأمريكي من أصل إفريقي جورج فلويد. ولاية نيويورك تبنت سلسلة قوانين ترمي إلى وضع حد لعنف الشرطة. حاكم الولاية إندرو كومو وقع 10 نصوص أقرها برلمان نيويورك هذا الأسبوع لإصلاح عمل جهاز الشرطة. من الإجراءات المعتمدة نص يمنع الشرطة من استعمال أسلوب الخنق في الاعتقال. حمل هذا التعديل اسم إريك غارنر الذي توفي خنقا على أيدي شرطة نيويورك عام 2014. كما تتضمن الإجراءات إلغاء مادة تنص على أن أي وثيقة تخص تقييم الشرطة من الناحية المهنية تبقى سرية ولا تكشف سوى بأمر قضائي. لكن بموجب التعديلات الجديدة يمكن لعامة الناس الاطلاع على تلك الوثائق عبر اللجوء لقوانين حرية المعلومات. وأعلن كومو عن مرسوم يلزم نحو 500 جهاز أمني في نيويورك بتبني خطة إصلاحات تتم صياغتها بالتعاون مع سكان المناطق. حاكم نيويورك حذر من أن أي منطقة لا تتبنى خطة إصلاحية مماثلة بحلول أبريل 2021 ستفقد كل التمويلات التي تقدمها الولاية. ويتوقع أن تتعامل خطط الإصلاحات مع الشكاوى التي أثرتها التظاهرات الحالية على غرار التمييز العرقي والاستخدام المفرط للقوة والتعامل الشفاف مع الشكاوى. ينضم إلينا الآن من القاهرة الخبير في الشؤون الأمريكية الدكتور أحمد سيد. دكتور أحمد، أهلا بك معنا. إذن 10 نصوص أقرها برلمان نيويورك بهدف إصلاح عمل جهاز الشرطة. استعرضنا بعض هذه النصوص، ولكن بالمجمل هل فعلا هذه الإصلاحات إصلاحات جذرية؟ هل فعلا ستمنع من تكرار حوادث مماثلة لحادثة فلويد؟ أنا في اعتقادي أن هذه الإصلاحات هي إصلاحات سياسية أكثر منها قانونية، بمعنى أن حاكم نيويورك الديمقراطي تأتي هذه الإصلاحات القانونية والتعديلات على قانون استخدام الشرطة للقوة والتعامل مع المتهمين في سياق اعتبارات انتخابية مع اقتراب الانتخابات الرئاسية وفي إطار المزايدات ومع الجمهوريين ومع الرئيس ترامب. وبالتالي هذه التعديلات تمثل أهمية كبيرة، ربما لا شك أنها ستمر في نيويورك، خاصة أنها تضم عدد كبير من الأقليات من أصول أفريقية، من السود، من اللاتينيين، وبالتالي هناك حالة من الزخم الكبيرة التي أولدتها أو فجرتها مقتل فلويد والمظاهرات الضخمة التي تشهدها أمريكا. أيضا أنها ستمثل ربما أيضا نقطة مهمة لباقي الولايات، ربما لحزو نيويورك في منع وإجراء تعديلات، خاصة فيما يتعلق بأسلوب الخنق في التعامل مع المتهمين. ولذلك هناك الآن سوف يقر برلمان نيويورك بغرفتيه وبرلمان محلي لديه صلاحيات في بعض التشريعات المحلية التي تقتصر فقط على ولاية نيويورك، وأعتقد أنها ستمثل ربما نقلة نوعية على خلاف حتى التظاهرات والمحاولات التشريعية التي جرت في السابق إثر مقتل أفارقة أمريكيين من أصول أفارقة، وكان منهم بالطبع إريك غارنر الذي يحمل اسم التشريع الذي قتل فيه أثناء التحقيق معه في أحد أقسام الشرطة في عهد الرئيس أوباما، وهو أيضا من أصول أفريقية. ولذلك الآن أعذرني على المقاطعة، ولكن هناك من يطرح تساؤل: هل فعلا المشكلة في الشرطة، تعامل الشرطة، صلاحيات الشرطة؟ يعني هناك من ذهب أبعد من ذلك في التحليلات، التدريبات التي تلقاها عناصر من الشرطة، تكتيكات عسكرية يتم تدريبهم عليها وما إلى ذلك، موضوع الميزانية الكبيرة التي تصرف على الشرطة وما إلى ذلك. هل فعلا هنا اليوم المشكلة في الشرطة وصلاحيات الشرطة الأمريكية؟ أنا في اعتقادي هذه نقطة مهمة، لأن الموضوع أيضا معقد. هذه ليست المحاولة الأولى ولا الأخيرة لإصلاح جهاز الشرطة. في كل حادثة يتم طرح هذه الأفكار فيما يتعلق بصلاحيات الشرطة، التدريب العنيف، التعامل مع كل المتهمين وكأنهم مجرمين، أيضا فيما يتعلق بالميزانيات الضخمة للشرطة. نحن نعرف أن حتى الرئيس أوباما كان قلل من خلال تشريعات في عهده ومراسيم قانون أو قرارات بربما تحجيم وتقليل الميزانيات الخاصة بالشرطة، ثم جاء الرئيس ترامب ونقض كل هذه القرارات. في اعتقادي أنها الآن مسألة مثارة ليس فقط في نيويورك، ولكن أيضا فيما يتعلق بالتشريع المهم الذي الآن يعرض في مجلس الشيوخ الأمريكي، وقدمه عدد من الديمقراطيين بالتوافق مع عدد من الجمهوريين حول إصلاح شامل للشرطة تتضمن كل هذه النقاط والأمور، فيما يتعلق بالمحاسبة، فيما يتعلق ببند الحصانة المشروطة التي غالبا ما تسمى غطاء حمائيا لكل أعضاء الشرطة في منعهم من المحاكمات أو الاستجوابات القضائية، لأنه أيضا له عملية معقدة خاصة فيما يتعلق بالمحكمة
العليا التي أقرت قانونا فيما يتعلق بهذه الحماية المشروطة لرجال الشرطة، وعدم يعني السماح لهم بالمحاكمة، أو إلا إذا كان هناك بعض الأسئلة مثل إذا كان هذا الشرطي يعرف أنه أعمالهم منافية للقانون أم لا، أو كأن هذا منافي أيضا للعنف الذي استخدمه. دكتور أحمد، الاتحادات العمالية لأفراد الشرطة وأيضا الطبيعة اللامركزية للشرطة، بالتالي كل ولاية يعني وحدة محلية للاستقلالية في تدريب أعضائها في الشرطة. نحن اليوم نتحدث عن ولاية نيويورك، ولكن ماذا عن الولايات الأخرى؟ في اعتقادي الآن أن هناك عدد من الولايات بدأت تتجه ربما حذو نيويورك. يعني مينيسوتا يعني هناك وصل الأمور إلى حد يعني حل متطرف، بمعنى حل الشرطة أو اختفاء الشرطة من بعض المناطق. هناك في بعض الولايات أيضا بدأت تتجه إلى إصلاح شامل لمنظومة الشرطة. لكن أنا في اعتقادي القضية هي أكبر وأعمق من إصلاح الشرطة، هي إصلاح النظام الأمريكي، نظام العدالة الأمريكية، العدالة الجنائية بشكل عام، أيضا أزمة العنصرية، وهي ليست فقط معالجة قانونية وإنما معالجة مجتمعية، معالجة أيضا فيما معالجة اقتصادية، خاصة في السياق الذي تعيش فيه هذه الأقليات من أصول أفريقية، من أصول لاتينية، وتزايد حدة التفاوت والطبقية والفجوة بين طبقات المجتمع. أيضا فكرة أزمة العنصرية في أمريكا وتصاعد أكثر من 155 حركة بيضاء من العنصريين. كل هذا غزة الكراهية، غزة أيضا الحالة ربما عدم الثقة الكبيرة بين رجال الشرطة وبين المتهمين وبين المدنيين. كل هذا يتطلب معالجة شاملية وجذرية، ليست فقط على المستوى القانوني ولكن على كل المستويات الاجتماعية والسياسية والاقتصادية. شكرا لك الدكتور أحمد سيد أحمد، الخبير في الشؤون الأمريكية، كنت معنا من القاهرة.